السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ صافا لاباس عليكم؟ معكم شيماء مره اخرى من مجوهرات اميره اللي كنتوجدوا في مدينه سطات، بالضبط في زنقه ذهبيه الرقم 61. اي تنديروا لكم لا ليفريزون غراتويت بارتو في المغرب كامل. دونك جيسبر تكونوا كلكم معايا اليوم في الوقيته. بيان سور غادي يكونوا دي زارتيكل زويونين. نيزيتي با دو بارطاجي لو لايف مع اصحابكم مع لي زامي ديالكم كم تشوفوا الجديد ديالنا. انا غنوريكم دابا تو سويت لي زارتيكل بما دخلتوا عندنا ان شاء الله باذن الله. هذا شويه صغير ماشي مشكل صافي ماشي مشكل صافي. دونك فوالا مرحبا بكم. ياك ما تعطلت عليكم شويه، دونك سيتي بريفي نديروه مع الوحده، تعطلنا بواحد 18 مينوت. مي جيسبر تكونوا في الوقيته. تبارك الله عليكم لا يخطيكم علينا. الوغ نبداو بلي زارتيكل الاولانيين اللي هما لي بغاسلي. ونيزيتي با دو بروفيتي من لي ديرنيير بروموسيون اللي غادي يكونوا في هاد لا سيمين. دونك هادي لا ديرنيير سيمين اللي كاينه في البروموسيون. جيسبر تكونوا تستافدوا منها كاملين، حيت ملي غادي يسالي ان شاء الله شهر 12 غادي تحبس لا بروموسيون. دونك نيزيتي با دو تستافدوا منها كاملين. راه درناها لكم في لي بغاسلي، درناها في لي كولي، درناها في بامال دو تروك. دونك اول حاجه عندنا هاد لي بغاسلي هادو الغزالين، لي بغاسلي اون كولور لا طوندونس، تيجيو غزالين في البيسه. الا تلبسوا غير بغاسلي واحد تيجي فريمون باين في اليد، عريض تقيقل صحيح. دونك عندي اللي فيه حجيرات في الخضيضر واللي فيه حجيرات في لو غوز. دونك هادو حتى هما درنا فيهم بروموسيون، تيبقاو في 8700 درهم. نورمالمون دايرين 9500 درهم، تيبقاو في 8700 درهم الواحد. 8700 8700 درهم الواحد، ابوبري 870 اورو. سلام اختي خوات معسريه ديال ديما الله يحفظك. وي لاله فرح مرحبا فيك بليزير. دونك هادو البنات هما درنا كيف قلت لكم درنا فيهم لا بروموسيون، تيبقاو في 8700 درهم الواحد، 8700 درهم اون بروموسيون. دونك اللي عجبكم غير سكرينيوه ان شاء الله، دوزو عندنا سور بريفي نوري لكم كيفاش تيجي في البيسه. فرانشمون تيجي غزال هذا. بون ديجا هنا كاينين دي براسلي. دونك فوالا لي في كيفاش تيجي زويون، يعني غير بوحديتو فريمون تيجي يلفي لافير، تيجي باين. والغوز ديالو الخضيضر بجوج بيهم زوينين زعما غير نادير. فوالا هادو البنات كيف قلت لكم كيبقاو في 1700 درهم، 8700 درهم الواحد. جو فوار لي غورميت غادكو. وي لالا منى افيك بليزير مرحبا تو سويت. فوالا لا بغيتو تسكرينيوهم. دونك درت لكم اليوم ان لايف مقلوب باش تشوفوا لي زارتيكل دو بري، تشوفوهم مزيان اون ديتاي. فوالا ابخي عندي لكم عاوتاني اون اوتر سيليكسيون في لي كولور بحال هادو، حتى هما تيجيو غزالين بحال هاد لو ستيل هذا رائع، تيجي في البيسه. دونك عندي هاد لو موديل هذا اللي كل هذه كولور، تتجي حتى هي مع سيليكسيون ديال لي بغاسلي ديالكم. دونك كديروا هاد لاطوش ديال لي كولور باش كتبينوا لي بغاسلي ديالكم. دونك هذا البنات داير 5200 درهم، 104000 ريال، ابوبري 520 اورو. هذا ابوبري 520 اورو تيجي صحيح. وعندي لو دوزيام موديل حتى هو اللي تري جولي، هذا فيه كلو وفيه اللوينات. دونك تيجي الخدمه الصحيحه الخدمه الثقيله. هانتوما كيفاش داير باللوينات وفيه الكلو حتى هو. هانتوما وداير الثمن ديالو هذا البنات 8300 درهم، 8300 درهم، ابوبري 830 اورو. بغينا لي غادكو ديالكم حاولوا تصايبوهم حيت سلعتكم غزاله. الله يكبر بك لاله نهاد لا يخطيك مرحبا. بالنسبه لي غادكو راه موجودينهم، بغيتي نعرف واش دويتي على هاد لي موديل حيت هادو راه عندنا، هادو اللي تيكونوا في الذهب الصفر راه موجودين جبناهم. ها هما البنات كيفاش دايرين بالنسبه للغادكو، حتى هي تجي زوينه مع ان سيليكسيون ديال لي غورميت و ديال لي بغاسلي. هانتوما كيفاش دايره، شفتوا كتجي ما فيها لا حجيرات لا والو، سامبل زوينه كتجي في البيسه. وباش زوينه تقدروا تلبسوها على الفاس الاخر حتى هو. دونك هادي لي دوبل فاس تتلبسوها على لي دو كوتي، سواء على هاد الجهه اللي منقوشه سواء على هاد الجهه اللي سامبل. شفتوا على هاد الجهه اللي منقوشه ولا على الجهه اللي سامبل. دونك نتوما تعرفوا. اي بوغ لو بري ديال هذا البنات دايره 9800 درهم. دونك هذه كتجي شويه تخيقله، دايره 9800 درهم،
800 درهم صحيحه مخدومه مزيان ومضبله من لي دو كوتي. 9800 درهم ابري 980 اورو. كاينه هادي وكاينه اللي فيها الحجيرات. اللي فيها الحجيرات كتجي رق منها شويه حتى هي غزيوله، هي هادي هانتوما كيفاش دايره. دونك فيها جهه سامبل جهه سيختي، حتى هي كتلبس على هاد الجهه منقوشه وكتلبس على هاد الجهه. شفتوا راه كتلبس على لي دو كوتي البنات. هانتوما كيفاش دايره، شفتوا راه كتلبس على هاد الجهه وتتلبس حتى على هاد الجهه دو ميم. فوالا. اي بوغ لو بري ديال هذا البنات دايره 8300 درهم 8300 درهم ابوبري 830 اورو. اللي غتكون بلديين الزين. ويلا لا نو هاد البلديين سي فغي هادوك باقي ما وجدناهمش. دونك البلديين الحمرين باقي ما وجدناهمش ان شاء الله اون فوا يكونوا راه غنحطوهم لكم في لي ستوري. مرحبا. دونك هادو البنات دايرين 8300 درهم 8300 درهم ابوبري 830 اورو. هانتوما تيجيو فريمون صحيحين وتقيقلين. دونك هادو ديال الموديل ماشي ديال الغرام. دونك ديال الموديل من هنايا تيجيو على هاد الشكل اي تيتلبسوا على الكوتي الاخر اللي هو هذا. هادو دوبل فاس. فوالا. دونك نيزيتي با البنات اي حاجه عجباتكم سكرينيوها دوزو عندنا سور بريفي بوغ بروفيتي من لي بروموسيون اللي باقيين في هاد الشهر 12. راه ما بقى والو يسالي شهر 12 ويدخل العام الجديد ان شاء الله. غتبقى لكم اون سيمين لو بغيتو تبروفيتيو مازال من لي بروموسيون عندكم ابتداء من لاندي حتى الفوندردي غادي تسالي لا بروموسيون. دونك نيزيتي با اللي شهوتو في شي حاجه يسكرينيها ويصيفطها لينا نديرو لكم ان بري بروموسيونيل. لا كان ديجا بروموسيون راه خلاص ناقصين فيها، ما كانش نديرو لكم ان بري بروموسيونيل باش تستافدوا من لا بروموسيون في هاد لي ديرني جور اللي بقاو. دونك تبارك الله عليكم اللي يخطيكم علينا. نكملوا ان شاء الله. دونك من غير هادو عندي لكم هذا اللي كنا درناه لكم معاهم الى عقلتو. ايفيكتيفمون كنا درناه معاهم بحال هكذا ديال كريستيان ديور. تيجي غزال. هنا لو ستيل ديالو بحال الغادكو فيه سي دي من هنايا. هنا تيجي سامبل مضوبل من الداخل. هنا مضوبل فريمون صحيح مضوبل حتى من هنا. فريمون شي حاجه اللي متينه مخدومه مزيان صحيح او ميم طون طوندونس. راكم عارفين لا طوندونس دابا هو هاد لو موديل كريستيان ديور سي دي. ودير الثمن ديالو حتى هو او بروموسيون داير 10500 كيبقى في 9500. داير 10500 درهم البنات كيبقى في 9500 درهم 190000 ريال في هاد لا بروموسيون هادي فاش تيبقى. دونك ابوبري 950 اورو لو ديرني بري ديالو اون بروموسيون. يعني تبارك الله راه نقصات فيه واحد 1000 درهم. نقصات فيه 1000 درهم البنات 1000 درهم اللي فيه لا غوميز فهمتوني. دونك هذا داير 10500 درهم كيبقى في 9500 درهم 190000 ريال اللي شهوتو في ان بغاسلي فريمون شي حاجه صحيحه متقونه مضوبله او ميم طون فيه هاد لو ستيل غادكو اللي خارج دابا طوندونس وفيه لو كريستيان ديور. تقدروا تماتشيوه مع لي بغاسلي اللي بغيتو مع اون كولور بحال هكذا. تماتشيوه مع هاد لو ستيل هذا ديروا معاه نتوما لو ستيل اللي بغيتو. شفتو كيجيو زوينين. دونك تقدروا تسكرينيوهم البنات ويلا عجبكم ديك الساعات شي موديل فيهم بيكون الخير ان شاء الله. دونك هادو اللي فيهم لا بروموسيون البنات حتى الاخر ديال شهر 12 وغادي تسالي لا بروموسيون. دونك هادو غير لي بري بروموسيونيل اللي خاصين غير بهاد لو موا غادي تسالات لا سيمين غادي يرجعوا لي بري انيسيال ديالهم. دونك فوالا نخليهم لكم هنايا. فوالا عندي كذلك هاد لو بغاسلي هذا حتى هو غزال تيجي في البيسه. دونك هذا البنات تيجي سامبل وفيه حجيره هنايا بوغ لي ماريي ولا اللي مخطوبات. دونك تيبغيو يلبسوا سوليتير غير حجيره وتيبغيو معاه ان بغاسلي يجي معاه. شفتوا هذا راه فيه غير اون بيير حجيره وحده. اي وحده عندها سوليتير حجيره يجي معاه هاد لو بغاسلي هذا. شفتوا الي سامبل فيه اون سول بيتيت بيير هنايا لو ريست كله سامبل. دونك تيجي فريمون غزال وتعطي واحد لا فالور زوينه في اليد مع لو سوليتير. الوغ نوري لكم اللبوس كيفاش تيجي. فوالا لي في بالنسبه لو بغاسلي ها هو كيفاش داير. بون انا كبير عليا شويه مي باش تشوفوا هانتوما كيفاش تيجي. فوالا كتجي فيه حجيره وحده غزال تيجي في البيسه. و بيان سور ما نساش لكم هاد لا بيتيت سيليكسيون دو بغاسلي كلو فان كليف اي كارتيer
لا فاموس سيليكسيون انديمودابل اللي كتبقى ديما. فوالا دونك عندنا فان كليف، عندنا كلو اي عندنا فيس، حتى هما دايرين فيهم لا بروموسيون البنات. دونك هذا ديال لي فيس داير 5000 درهم 5000 درهم. هذا ديال لو كلو داير 3300 درهم 3300. اي هذا ديال فان كليف داير 6300 6300 درهم. دونك فوالا لي 3 كيفاش تيجيو مع بعضياتهم. شفتو تيجيو فريمون زوينين، تيجيو زوينين مع بعضياتهم بثلاثه بهم، لو كلو اي لو كارتيي اي لو فيس. دونك هادو البنات دوزو عندنا سور بريفي لا بغيتو تعرفوا لو بري بروموسيونيل في القياس ديالكم، حيت هادو كيختلف الثمن على حسب القياس. الا كان قياس كبير تيكون زايد في لو بري، الا كان لو بوا ديالهم زايد. دونك هادو اون بروموسيون تيبقاو بشي 14400 14400 درهم. ابخي تيبقى على حسب اللي قياسها صغير واللي قياسها عامر، ولا ديك الساعات نديروا لكم ان بري بروموسيونيل في لي طاي ديالكم. فوالا دونك نيزيتي با البنات دو لي سكريني اللي عجبوكم اي دو بارطاجي لو لايف مع كلشي لي زامي ديالكم باش حتى هما يستافدوا من لا بروموسيون اللي عندنا. عند مجوهرات اميره في مدينه سطات. لا قدرتوا تجيو عندنا مرحبا بكم، الابواب ديالنا ديما مفتوحين لكم. دونك لا قدرتوا تجيو عندنا في هذه العطله هذه مرحبا بكم افيك ان غون بليزير، كتشرفونا ملي كتجيو حتى المحل. ما قدرتوش ما كاينش مشكل، راه كنديروا لكم لا ليفريزون غراتويت في المغرب كامل. دونك فيما كنتو تنصيفطوا لكم لي زارتيكل حتى لعندكم من عند مجوهرات اميره اللي كنتواجدوا في مدينه سطات. دونك فوالا تبارك الله عليكم على لا كونفيونس ديالكم. فيما تنديروا لكم دي بروموسيون كتكونوا ديما كتستجوبوا معنا في لا بروموسيون. كلكم تبارك الله كتاخذوا منها كتستافدوا منها، هذاك هو لو بلوز امبورطون. اننا حنا اون اساي دو فو فير بليزير من هاد لي بروموسيون اللي تنديروا مره تنحاولوا نفرحوكم بها باش اللي شهوتو في شي حاجه يقدر يزعم ياخذها. دونك هاد لي بروموسيون ما هما الا باش نزعموكم، وحتى بالنسبه لي ما عمرو تقدى عندنا نزيدو نزعمو باش ياخذ عندنا بور لا بروميير فوا. وان شاء الله راه اللي كيكون صعيب هو داك لو بروميير با، اما من بعد راه ان شاء الله كتولي القضيه سهله. راه مرحبا بكم، التعامل راه بيان سور تيبقى هو الاساس. دونك كنحاولوا نتعاملوا معكم مزيان ونصيفطوا لكم لي زارتيكل حتى لعندكم. اللي خديتكم علينا شكرا لكم بزاف. دونك فوالا عندي لكم لا بروموسيون كاينه حتى في هادو كريستيان ديور مع هاد لو سامبل مع هاد لو كلو. دونك هذا البنات تيبقاو في 6000 درهم 6000 درهم كلو. هذا لي سامبل كريستيان ديور تيجيو رقيقين. دونك هادو لي براسلي رقيقين ولكن تيجيو حلوين في البيسه، هما راه رقيقين ماشي غلاض رقاق يعني غير سليك، ولكن صحاح اللي كتوركوا عليهم صحاح وتيجيو ديال ديما. كاين البنات اللي تيبغيو واخا يديتهم عامرين تيبغيو يلبسوا براسليات 3 في الخدمه، يلبسوهم هكذا في القرايه يكون داكشي براتيك. تيبغيو يلبسوا براسليات 3 واخا رقيقين، هما تيعجبهم الرق واخا رقيقين صحاح، هذا هو لو بلوز امبورطون. وتيجيو حلوين في البيسه اللي تلبسوا هكذا لي 3. دونك هادو تيبقاو في 6000 درهم 6000 درهم بثلاثه بهم 120000 ريال. لو كلو هذا سامبل والكريستيان ديور تيجيو غزالين. فوالا وعندي لكم كذلك هادي 3 براسلي ديال الضفيره. دونك هادو البنات بلديين اوروميين او ميم طون. دونك تيجيو 3 ديال البراسليات ديال الضفيره مضوبلين من الداخل قويصحين فرانشمون غير نادير من ناحيه الصح. هانتوما كيفاش مخدومين هما من هنايا كيفاش دايرين. دونك دايرين 11600 درهم 11600 درهم 1,032,000 ريال 11600 درهم ابوبخي 1160 اورو. فوالا عاد باش عندي لكم البنات هاد لا غورميت هادي حتى هي غزاله. هاد لا غورميت شوفوا كيفاش تجي حتى هي زويونه لو ستيل غادكو، ولكن فيها ديك لا بيير كاري الوسط كتعطي واحد لو كوتي مودرن لا غورميت غادكو. هانتوما دونك البنات هاد لا غورميت داير الثمن ديالها 4700 درهم 4700 درهم ديال غافينيتي 4700 درهم 4700 درهم 94000 ريال. تجي غزاله ابوبخي 470 اورو. فوالا عندي لكم كذلك سنيسلات ديال الحضور. بغيتو تفرحوا الميمات ديالكم في هاد البوناني. دونك عندنا هاد لي بوندونتيف على هاد الشكل فيه الغوز وفيه الفيغ قويصح، هو ما مضوبلش ولكن فريمون الورقه ديالته صحيحه. فيها سنيسله غليظه ديال الشوبار وطويله شفتوا يعني فريمون طويله. اي بور لو بري داير الثمن ديالها
5500 درهم. فوالا تجي فريمون غزيوله. 5500 درهم، 5500 درهم. عندي كذلك سنيسله ديال لويز الفروج. دونك هادي كتجي تشوكر، كتجي قصيره في العنق البنات، كتجي اون شوكر وتصدوها فين ما بغيتو. كتجي قصيره في لوكو باش كتجي هاد الحجره خضراء نازله من ديك الدميعه ديال العنق. دونك هادي البنات لويزه حره. دونك هادي لويزه حره 21 كاره. فوالا تجي فيها داك لو ديزاين غزال. كتلبس اون شوكر بحال هكذا، كتجي غزاله. اي كتلبس اون كوليي بحال هكذا. والثمن ديال هادي 8500 درهم، 8500 درهم. كتجي قصيره 8500 درهم، فيها لويزه حره 8500 درهم. لويزه 21 كارا à peu près 850 euros. فرانشمون كتجي رائعه هذه في البيس. عرفتوا دوك لي بيير اللي دايرين بها سي فريمون تري جولي، سورتو لا شفتوها اون فاس اللي فريمون ترو بيل. عندنا تاني هاد لو موديل. دونك هذه حتى هي لويزه ولكن ماشي لا فغي لويزه، حتى هي كتجي زوينه واخا ماشي لا فغي. هذه لويزه 18 كارا، شفتوا كتجي من اللور سامبل ومن القدام فيها الفروج. هذه لويزه 18 كارا 18 كارا، كتبقى موان شير. دونك فيها سنيسله ديال هاد لي زانو اوفال. دونك داير الثمن ديال هادي 10000 درهم بلوتو، 10000 درهم 10000 درهم. كتجي تقيقله، فيها لي كولور هنايا في الجناب. كتجي زوينه حتى مع هاد لو ستيل دو بغاسلي هادو بحال هادو ديال لي في الفيغ، بحال هادوك لي ملتي كولور بحال هادي. تيجيو زوينين مع بعضياتهم، سي فريمون تري جولي. شوفوا بالنسبه لهاد السنيسله 10000 درهم 10000 درهم à peu près 1000 euros. Voilà à peu près 1000 euros. 10000 درهم دايره. دونك هذه كتجي طويله شويه وتا لو موتيف اللي فيها هنايا صحيح وتقيقل. اي دابا البنات ندوز لكم لي باغ دو مارياج. دونك لي باغ دو مارياج عندي لكم هاد لو موديل. فوالا بالنسبه لي باغ دو مارياج كاين هاد لو ستيل هذا، فيه دي فيس كارتيي وفيه الكلو. داير 2200 درهم à peu près 220 euros، 44000 ريال. فوالا 2200 درهم 44000 ريال à peu près 220 euros. فوالا البنات تيجي زوين الصراحه في البيسه. 2200 درهم تيجي صحيح. عندي لكم لا فاموز باك كارتيي اللي حتى هي دايرين فيها واحد لوفر، دايرين لها 1800 درهم معها ان كوردون اون اور اي معها اون باغ ديال الرجال. دونك هادي معها اون باغ ديال الرجال اي ان كوردون اون اور. هادي سي ان اوفر صراحه بور فو فير بليزير باش نزعمو لي فوتور ماريي ديالنا باش يقدروا ياخذوا دي باغ مارياج ا بوتي بري. دونك هادي معها كوردون دو مان ديال الذهب اي معها اون باغ كارتيي ديال الرجال 1800 درهم 1800 درهم à peu près 180 euros. La bague de mariage tendance design diamant. L'alliance فيه des vis cartier. دونك تقدر تلبس سوليتير بوحدو كوم تقدر تلبس l'alliance بوحديتو. اي كيف قلت لكم فيها لوفر معها باك ديال الرجال اي كوردون ديال الذهب 1800 درهم à peu près 180 euros 1800 درهم. دونك في بروفيتي البنات من لا بروموسيون ديال هاد لا باك دو مارياج. راه غادي تسالي في هاد لا سيمين. ابري هاد لا سيمين ما كايناش مازال هاد لا بروموسيون. دونك فوالا عندي لكم البنات هاد لا باك دو مارياج. فوالا هاد لا باك دو مارياج هي كتجي زوينه فيها الكارتي هنايا وداير الثمن ديالها 2000 درهم. فوالا 40000 ريال à peu près 200 euros. 2000 درهم البنات 40000 ريال à peu près 200 euros. فوالا فرانشمون كتجي غزاله. تقدروا تسكرينيوها البنات اللي عجباتكم. ابري عندنا هاد لو موديل هذا لا باك ديال البنانه دايره 1200 درهم 1200 درهم à peu près 120 euros. حتى هي اون بروموسيون. نورمالمون كدير 1300 درهم كتبقى في 1200 درهم 120 euros. فوالا اي عندي لكم البنات هاد لا باك ديال الكلو ها هي كيفاش دايره. كتجي حتى هي غزاله وداير الثمن ديالها 1200 درهم 24000 ريال à peu près 120 euros. دونك هذا البنات لا باك الكلو اللي كتجي صافي ما فيها لا حجرات لا والو او ميم طون كتجي صحيحه وتجي طول لي جور. تقدروا ديروها مع ان كارتي بحال اللي لابسه لكم انا هنايا. فوالا مع ان كارتي تجي زوينه. وهذا بوحديتها كلو سامبل
و200 درهم ابوبخي 120 اورو. فوالا. وعندي لكم البنات كذلك هاد لي باغ اللي دايرين في لا بروموسيون، لا باغ 3 دي فوالا 700 درهم 700 درهم 14000 ريال دايره. فوالا لا باغ ديال 3 دي كتجي رقيقه 1000 بلوتو 700 درهم 700 درهم ابوبخي 70 اورو 14000 ريال. فوالا كتجي ما فيها لا حجيرات لا والو. وعندي لا باغ البنانه حتى هي في لا بروموسيون 650 درهم 650 درهم كتجي رقيقه. دونك سي دي باغ اللي تيجيو رقاق وزوينين ديال طول لي جور. هذه 650 درهم 650 درهم ابوبخي 65 اورو، وهذه 700 درهم 700 درهم ابوبخي 70 اورو. فوالا دونك سكرينيوهم البنات اللي بغيتو تبروفيتيو منهم في لا بروموسيون، راهم ا بيتي بري 700 درهم 650 درهم زوينين ديال طول لي جور خفيفين. عندي كذلك هاد لا باك تجي روميه وزوينه حتى هي ديال طول لي جور. دونك فيها لوغ جون وفيها لوغ بلون، تجي زوينه هادي. وداير الثمن ديالها 1100 درهم 1100 درهم البنات 22000 ريال ابوبخي 110 اورو. فرانشمون مناسبه صحيحه كتجي زوينه، فيها لوغ جون مع لوغ بلون، كتجي روميه الصراحه وسامبل ديال طول لي جور 1100 درهم 110 اورو ابوبخي. فوالا عندي كذلك هاد لا باك كاري سوليتير. فوالا تجي فيها داك المربع الوسط حجيرات بويض، ودير الثمن ديالها 1300 درهم ابوبخي 130 اورو 26000 ريال البنات 1300 درهم تجي غزيوله 1300 درهم ابوبخي 130 اورو. وكاينه هذه الكاري الكبيره، فوالا هذه حتى هي تجي غزيوله لا سوليتير كاري الكبيبر. دونك تيجيو فيه هنايا دي بيير اون باغيت و دي بيير دايرين. فوالا دير الثمن ديالها 2500 درهم 2500 درهم البنات 50000 ريال تجي صحيحه وروميه بزاف البيسه 2500 درهم ابوبخي 250 اورو 50000 ريال. اي عندي لكم البنات كذلك هاد لا باغ حتى هي كتجي رائعه في البيسه. دونك هاد لا باغ بلديه مضوبله صحيحه، ودير الثمن ديالها 2400 درهم 48000 ريال ابوبخي 240 اورو، ومعها حتى هي ان كوردون ديال الذهب. دونك هذه حتى هي فيها لوفر مع ان كوردون ودايره 2400 درهم 48000 ريال ابوبخي 240 اورو. دونك هذه الا بغيتوها المهمات ديالكم كتجي فريمون مضوبله صحيحه غير غادير من ناحيه الخدمه تجي فريمون زوينه. واللي عندها شي نباله سامبل بغات تمارييها معاها دونك دايره 2400 درهم 48000 ريال، اي معاها ان كوردون دو مان ديال الذهب غراتوي. فوالا دونك دابا ندوز لكم لي بوكل دوغاي. دونك لي بوكل دوغاي عندي لكم هاد لو ستيل لي بوكل دوغاي ديال البنانه اللي تيجيو على هاد الشكل، ماشي صغيورين وماشي كبارين مويان وحجيرات. وداير الثمن ديالهم 1300 درهم 1300 درهم 1500 1500 هادو سمحوا لي البنات دايرين 1500 درهم 30000 ريال 1500 درهم 30000 ريال ابوبخي 150 اورو. دونك لا عجبوكم البنات سكرينيوهم صيفطوا لنا ميساج سور بريفي في الواتساب ولا في الميسنجر ولا في انستغرام، راه كنجاوبوكم كاملين. صيفطوا لنا لا كوموند اللي عجباتكم مع نون برينون ادريس نيميرو تليفون باش تستافدوا من لا بروموسيون اللي غادي تبقى بوندون اون سيمين وغادي تسالي ان شاء الله في نوفيل ان. دونك الا بغيتو تستافدوا صيفطوا لنا لارتيكل اللي بغيتو نديروا لكم لو بري بروموسيونيل ديالو. دونك فوالا معكم مجوهرات اميره اللي كنتواجدوا في مدينه ستات. بور لو بري ديال هذه كيف قلت لكم 1500 درهم 30000 ريال. عندي بحال هاد لي موديل دو بوكل حتى هو تيجي زويون. دونك هادو بور لي مامون حتى هما تيبغيو دي بوكل سامبل ما فيهم لا حجيرات لا والو براتيك ديال ديما. دونك هاد الشكل هذا تيجي زوين، ها هو السداده اللي فيه كيفاش دايره، هي هذه السداده ديالو فوالا. ودير الثمن ديالها 1700 درهم 34000 ريال ابوبخي 170 اورو 1700 درهم تيجيو صحاح. عندي لكم كذلك هادو. دونك هادو البنات هما تيجيو غزالين، هادو بحال لو ستيل ديال غادكو جوج دويورات ملاصقين مع بعضياتهم. هذه هي السداده اللي فيهم فوالا تيجيو براتيك صغيورين ديال طول لي جور ودايرين 1200 درهم 24000 ريال ابوبخي 120 اورو 1200 درهم تيجيو صحيحين وصغار وبيان سيرتي زوينين صراحه تيجيو حلوين في البيسه في الودينات. وعندي لكم كذلك هادو حتى هما غزالين البنات
فيهم خميسات صغيورين وداير الثمن ديالهم 1300 درهم 26000 ريال ابوبخي 130 اورو. حتى هما فيهم هاد السداده ديالي براتيك 1300 درهم 130 اورو ابوبخي 26000 ريال. فوالا تيجيو صغيورين وزوينين ديال طول لي جور. دونك فوالا جيسبر لي بوكل يكونوا عجبوكم. اي دابا ندوز لكم لاخر حاجه هما لي زونسامبل. هاد لو نوفو انسامبل اللي جبنا لكم ديال ميسيكا دونك تيجي زويون ا بيتي بري. طول لونسامبل داير غير 3400 درهم 68000 ريال. فيه اون باغ على هاد الشكل، فيه اون شين بوندونتيف، فيه دي بوكل اي فيه اون غوميت وداير الثمن ديالو 3400 درهم 68000 ريال. 3400 درهم ابوبخي 340 اورو. فوالا وعندي لكم مون انسامبل كود كور. هاد لونسامبل اللي جبنا لكم دابا غنعيا ما نبقاش نشكرو لكم فريمون ما نعطيش حقه. لو ميور انسامبل عندي في هادو اللي جبنا كاملين هو هذا. شوفوا لي البنات كيفاش داير، الي فريمون تري جولي انسامبل غزال. هو دابا كيبان مزيان انسامبل رائع. دونك تيجي ديزاين ديامون في هاد لو كاري صحيح، اون شين رقيقه ديال شوبار بين وبين، دي بوكل براتيك ديال طول لي جور، اون باغ. فرانشمون اللي عنده ان بودجي ديال 8000 درهم هذا سي لو ميور انسامبل اللي بريزونطابل ديال طول لي جور. ان ميم طون بالنسبه للبنات اللي مخطوبات ولا اللي غيتزوجوا كيبغيو ان انسامبل يديروه في الدفوع، شي حاجه اللي تكون ان ميم طون باينه ان ميم طون اوتيل، يعني اللي غيلبسوها ماشي اللي غيخبيوها. انا جو كونساي صراحه بهاد لونسامبل il est très joli. تيجي غزال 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 غزال. دونك لا باك ديالتو حتى هي الي براتيك. شفتوا لا غورميت ديالتو حتى هي غزيوله فيها سنيسله ديال الشوبار وتيجي في هذاك لو كاري رائع. دونك هذا سي ان انسامبل اللي تنقدر نكونسييه ليكم. اي وحده عندها ان بودجي دو 8000 درهم بغات ان انسامبل en même temps يكون بريزونطابل en même temps يكون براتيك ديال طول لي جور. je vous conseille بهاد لونسامبل هذا داير 8000 درهم ابوبخي 800 اورو صحيح ديال طول لي جور. اي فرانشمون تيبان بحال لي ديامون. دونك لو ديزاين ديالو مخدوم على الديامون في هاد السيرتياج اون باغيت هنايا il est très joli. دونك فوالا لو فرانشمون سي مون كود كور. ابري تيبقى لكم نتوما الراي تقولوا لينا واش عجبكم ولا لا. انا فريمون حمقني هذا سي مون انسامبل كود كور ديال هاد العام. فوالا وتيجي صحيح يعني بارابور لو بري راه الي ابوردابل حيت كيجي ثقيل ماشي دوك اللي غير خفيفين. هادو صحاح يعني مخدوم فريمون متقون. فوالا اي عندي لكم ان اوتر انسامبل اللي هو هذا حتى هو الي ا بيتي بري. هاد لونسامبل ديال 3 دي فوالا كيفاش تيجي. فيه البوندونتيف اوفال، فيه دي بوكل اوفال، اون باغ اي اون غورميت على هاد الشكل. نبعد لكم باش تشوفوا مزيان هانتوما كيفاش دايرتو لونسامبل. سنيسه رقيقه بوندونتيف 3 دي براتيك حتى هو ديال طول لي جور صحيح سامبل وما فيش الحجيرات. اي بور لو بري ديال 4200 درهم 4200 درهم ابوبخي 420 اورو. 4200 درهم 84000 ريال ابوبخي 420 اورو. فوالا فرانشمون حتى هو تيجي زويون. مي انا il reste toujours mon coup de cœur هو هذا. فرانشمون il est très joli البنات. دونك فوالا جيسبر ان هاد لي زارتيكل يكونوا عجبوكم. نيزيتي با البنات تستافدوا من لا بروموسيون اللي كاينه في هاد لو موا هذا. كنعاود نذكركم بها حيت غادي تسالي ولا سالات ما نقدروش نعاودوا ناكتيفيوها لكم. دونك جيسبر تبروفيتيو منها تبارطاجيو مع لي زامي ديالكم اللي عارفينهم مشهيين دي زارتيكل اونور. صيفطوا ليهم كوم كوا راه باقيين عندنا دي بروموسيون بوندون هاد لا سيمين. ليفريزون غراتويت بيان سور فين ما كنتو في المغرب كامل تنصيفطوا لكم حتى لعندكم. تبارك الله عليكم اللي خديتكم علينا شكرا بزاف. وراه كاينه حتى في هاد لي 3 بغاسلي اللي وريتكم قبيله. فوالا هادو تا هما اللي شهوتهم فيهم لو كلو لو كارتي اي لو فان كليف تا هما راه فيهم لا بروموسيون. دونك فوالا جيسبر ان هاد لو لايف يكون عجبكم. تبارك الله عليكم اللي خديتكم علينا. نتلاقاو ان شاء الله في لايفات جداد. تبارك الله عليكم. ميرسي بيان. على بروشين.